عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مباشرة معكم من هولندا، من مدينة روتردام، قدام هذه المعلمة الإسلامية، هذا المسجد ديال الأتراك، الحضارة العثمانية. هذا المسجد هذا صليت فيه والتكلفة ديالو تقام لهم 7 المليار. غادي ندخلوا لداخل وغادي تشوفوا، واللي كيسير المسجد عنده 24 سنة، وكل سنتين كيديروا انتخاب، يعني الاخر ديال انهم كيبدلوا الرئيس. كينتخبوا. كيديروا انتخاب بيناتهم. 2001، 2006 ولا 2005 دا احسن مسجد في روتردام، احسن المساجد. ها plaque ديالو 2001. ها هو، هذا من احسن المساجد اللي شفت في اوروبا. هذا هو المسجد اللي كاين في جنيف. كما كتشوفوا، ها هو مسجد نقي بزاف كاع، واحد ال design دايرين له المسجد، وداخل واحد النقا، واحد ال tapis كي داير. كما قلت لكم، الحضارة العثمانية غنية عن التعريف، حضارة وتاريخ. المدخل ديال المسجد، هانت هذا راه مسجد هنايا. ها قهوه، هانتوما تشوفوا، تدخل تفطر، هنا قهوة هنا باش تاني يعني نصورو. قالك صور هذا الشيء راه داخل المسجد. غادي نفطروا فطور تركي. هنا عندهم كوافور عاود. Maar het probleem wat zijn voor hun uit هذا couloir هنا اللي كاينه مدرسه قرانيه. القدس. Semen de yapsınlar. مكة. شوف الدخلة كي دايرة، تقول راك في شي إدارة ما راكش في الجامع. كما قلت لكم، شوفوا غير تقول راك في شي إدارة ولا. تبارك الله اللي يزيدهم. هذه قهوة هنا، دايرين قهوة في وسط الجامع، بعيد عن الجامع. نادي مهم هنا فين يهضروا وكذا، ما يهضروش في الجامع الداخل ولا لا، يهضروا في الجامع الداخل ديالهم. هادو هاني. كيتوضاو. مازال غادي ندخل على هذا تحشم. حق الرب العالمين. اماكن الوضوء، شوفوا اماكن الوضوء كي دايرة، شوف النقاء. الشوفاج عندهم تحت الارض، كلشي نقي. ها شوف الشوفاج تحت الارض، ها. كلشي سخون هنا، كلشي مريح. قهوة عندهم حتى ال change هنا، ها في المسجد هادشي، ها وكلشي تابع القهوة، كلشي مريقل. لا لا، غير الماء. هادي salle، ها انتم هادي قهوة هنا دايرينها. تبارك لا لا، والله الا داكشي منظم عندهم صراحة، والله العظيم. ها والله الا كيخدموا بالله. ها شوف، سبحان الله، واه الحضارة العثمانية راه تاريخ. هذه ها انت في الجامع، الجامع كاين الفوق، فهمت؟ وعندهم حتى شي قاعة هنايا، اللي بغى يدير شي صدقه ولا كيكريوها للجامع، والمداخل كلها كتمشي للجامع، يعني كاع المداخل. وما يهضروا ما والو، كيجيو هنايا يهضروا بيناتهم هنايا، ماشي في الجامع ولا شي حاجه. هذه مدرسه قرانية هنا، هانتوما تشوفوا. سولت السيد اللي مكلف بالمسجد، قول عنده واحد 26 سنة ولا. ها انتوما، قال لي كل سنتين كيتبدل الرئيس، والتكلفة ديال هذا المسجد 7 المليار، و 2006 قالوا لي دا أحسن مسجد في روتردام. وهنا كاين حلاق، قهوة هي عندهم داكشي. الشاب هو اللي كيشرف على المسجد هذا. كم سنة؟ مسجد انا 4 2. 24 مكلف بالمسجد، ما شاء الله. لاحظ هذا عنده 24 سنة، هو اللي مكلف بالمسجد، هو اللي وكل عامين كيبدلوا الرئيس، يعني كل عامين. كيبدلوا، كيديروا اللي كيديروا الاخر ديالهم وكيشونجيو الرئيس. كما قلت لكم، المسجد تقول راك داخل شي اداره، والله العظيم. شو اللي سموها الحضارة العثمانيه، كانت حضارة عثمانية متفوقه في جميع الاوقات. بسم الله، غادي نطلعوا نصوروا هذا المسجد التركي على بركة الله. كما كتشوفوا ال tapis ما شاء الله، باب، بسم الله، المسجد. أفضل المساجد. الحضارة العثمانية. Neymiş? Evet. ما شاء الله، مسجد أسماء الله الحسنى كما كتسمعوها على المسجد كامل. من أحسن المساجد اللي شفت صراحة. شو الباب، هذا مدخل ديال النساء فوق قيلة. هنا دايرين على حساب الدراري الصغار، زعما يرميو شي حاجة لتحت ولا. شوف النقاء، لكم النقاء، والله الا نقيين بزاف. الواجهة عليه هذيك la terrasse اللي قال لك كيديروا فيها في رمضان، كيديروا هنا الفطور في رمضان في هاد la terrasse. وهذا مدخل ديال النساء. هنا الاخر ديال فين تحط الهدية ديالك، ها فين تحط. التكلفة ديالو قال لك 7 المليار. مسجد ما شاء الله. تبارك الله، مسجد.